احتفالات وفرح في شمال نيقوسيا القبرصية، وحزن ووجع بالذاكرة يستحضر غزوا قبل عقود في الجنوب في نيقوسيا، العاصمة الوحيدة التي ما زالت مقسمة في العالم. بالشمال ألوان العلمين التركي والتركي القبرصي ترفرف في كل مكان، وصوت رئيس تركيا رجب طيب أردوغان يخرج من كل مكبرات الصوت: لن نقبل إلا بحل الدولتين. القبارصة اليونانيون غير صادقين، الأوروبيون كذابون، واليونانيون غير صادقين. كلمات خطب بها أردوغان رغم تحذيرات أوروبية بعدم الاستفزاز، حيث كان يشهد جنوب قبرص في اليوم ذاته أجواء مناقضة لحال الشمال، فالمزاج هناك كئيب في الجنوب، حيث استيقظ القبارصة اليونانيون فجراً على صفارات الإنذار في ذكرى اليوم الذي اجتاحت فيه القوات التركية جزيرتهم قبل 47 عاماً، حين نجحت قوات تركيا بالسيطرة على الثلث الشمالي للجزيرة وتقسيم قبرص والعاصمة نيقوسيا، ليبقى الأمر على ما هو عليه منذ سنين طويلة بعد فشل جولات تفاوض كثيرة برعاية الأمم المتحدة خلال السنوات الأخيرة، أبرزها في سويسرا عام 2017. فلا أردوغان بوارد التراجع عن المطالبة بإقامة دولتين واعتراف المجتمع الدولي بشمال قبرص التي لا تبدو كدولة إلا بأعين تركيا، في ظل إنكار ما تبقى من دول العالم لها. ولا الأوروبيون واليونانيون سيتراجعون عما يريدون بتوحيد قبرص مرة أخرى وإنشاء دولة فيدرالية تحفظ حقوق الشماليين من القبارصة الأتراك كما الجنوبيين من القبارصة اليونانيين. أما أسباب غياب الحل ليست فقط التعامل غير الحاسم من الأمم المتحدة مع الصراع القبرصي منذ عقود، وإنما تنامي أهمية قبرص لتصبح جزيرة يريدها الجميع، حتى أن أردوغان مستعد لعرقلة انضمام تركيا للاتحاد الأوروبي إذا كان الثمن الوصول إلى تسوية في قبرص لا تضمن سيطرة تركيا على شمالها، إذ إن قبرص ما عادت فقط جزيرة ذات موقع استراتيجي أكسبها الأهمية منذ القدم. فاليوم صار النزاع المحتدم أكثر تركيزا وأشد حدة بسبب اللهاث التركي من جهة واليوناني الأوروبي من جهة أخرى خلف احتياطيات الطاقة البحرية، بعد اكتشاف احتياطات نفط وغاز ضخمة قبالة سواحل قبرص واليونان، وهو ما لم تفوته تركيا، فانطلقت آلياتها لتناقب قبالة سواحل قبرص على الفور. الاستثمار في قبرص لم يتوقف هنا، بل تعداها إلى إعادة فتح القبارصة الأتراك تحت رعاية أردوغان لجزء من فاروشا، وهو منتجع مهجور كان مركز السياحة القبرصية قبل الحرب. فأردوغان يريد استثمار كل شيء على الجزيرة القبرصية رغم رفض الاتحاد الأوروبي لأي مشروع يتضمن إعادة المنتجع التاريخي كاستثمار تركي، كما سبق لتركيا استفزاز الأوروبيين مرارا وتكرارا في الجزيرة التي تحتل ثلثها، وليس آخرها إقامة قاعدة للطائرات المسيرة المسلحة وغير المسلحة لمراقبة كل التحركات العسكرية في المنطقة الممتدة من ليبيا مرورا بمصر وفلسطين وإسرائيل ولبنان واليونان وإيطاليا وسوريا. فما حكاية قبرص التاريخية وكيف غزتها تركيا ونجحت بتقسيمها تحت أنظار كل العالم؟ منذ عام 58 قبل الميلاد كانت تبعية جزيرة قبرص لروما، وقد بقيت كذلك بعد ظهور المسيحية حيث اعتنقها أغلب سكان الجزيرة، لكن انقسام الإمبراطورية الرومانية بين غربية وشرقية عام 395 ميلادية جعل قبرص تابعة للدولة البيزنطية أو المسماة الإمبراطورية الرومانية الشرقية. وفي عام 688 وقع الإمبراطور البيزنطي جاستنيان الثاني معاهدة مع الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان تقضي بتحييد الجزيرة عن أي نزاعات أو حروب، لكن الانتهاكات المتتالية جعلت قبرص لنحو 300 عام
تحت نوع من الهيمنة المشتركة حتى عام 965 عندما أحكم البيزنطيون سيطرتهم عليها نهائياً. ومع حلول عام 1191 سيطر الأسطول الصليبي بقيادة ملك إنجلترا ريتشارد الأول على قبرص قبل أن يتوالى على حكمها ملوك صليبيون حتى عام 1426 عندما سيطر عليها المماليك قادمين من مصر وفرضوا عليها الجزية. ثم كان المنعطف الأكبر بتاريخ جزيرة قبرص بالسيطرة العثمانية عليها عام 1570 ليستمر حكمهم لها 3 قرون شهدت استقرار آلاف المسلمين في الجزيرة، إلى أن قام السلطان العثماني عبد الحميد بمنح قبرص لبريطانيا في عام 1878 مقابل أن تدعمه في حربه مع روسيا آنذاك، لتنتقل الهيمنة الفعلية على الجزيرة إلى البريطانيين الذين كانوا يسعون إلى تأمين قواعدهم شرقي البحر المتوسط. وما أن حل عام 1914 حتى أعلنت بريطانيا رسمياً ضم قبرص، قبل أن تعترف تركيا بذلك بمقتضى معاهدة لوزان عام 1923. سيطرة بريطانيا على قبرص لم تطل حتى أواخر الخمسينات من القرن العشرين، بعد التوصل لاتفاقات في زيورخ تضمن استقلال قبرص مع احتفاظ بريطانيا بقاعدتي أكورتيري وديكيليا، ليتم انتخاب الأسقف مكاريوس من القبارصة اليونانيين رئيسا للجزيرة، والقبرصي التركي كوجوك نائبا له. وفي 16 من أغسطس من عام 1960 انضمت قبرص إلى الأمم المتحدة كجمهورية مستقلة، لكن الاستقرار لم يستمر طويلا بالجزيرة بعد أن بدأت تركيا تحرض القبارصة الأتراك واليونان وأوروبا القبارصة اليونانيين لمحاولة الانفراد بالحكم المحلي للجزيرة وتحييد الطرف الآخر. وفي محاولة لإنهاء الصراع اقترح الرئيس مكاريوس عام 1963 تعديلات دستورية تم رفضها من كوجوك والقبارصة الأتراك ومن خلفهم تركيا. ومع تصاعد النزاع وتدخل السلاح الجوي التركي في مارس عام 1964 لينفذ قصفا أسقط عشرات القتلى والجرحى، أرسلت الأمم المتحدة قوات حفظ سلام إلى قبرص بالتزامن مع وصول تعزيزات عسكرية تركية ويونانية لتهدأ الأوضاع نسبيا في قبرص مع استمرار وجود القوات التركية واليونانية. وبعد عام من إعادة انتخاب مكاريوس في يوليو من عام 1974 حاولت مجموعة من الضباط اليونانيين اغتيال مكاريوس بهدف الانضمام إلى اليونان، لكن بعد مرور 5 أيام من فرار الرئيس القبرصي بدأ الغزو التركي للجزيرة. ورغم سقوط التهمة العسكرية الحاكمة في اليونان وقيام حكومة ديمقراطية، لم تفلح المفاوضات التي أجرتها بريطانيا واليونان وتركيا في جنيف بثني القوات التركية عن تقدمها حتى منتصف أغسطس عام 1974 ليفرض الجيش التركي سيطرته على نحو ثلث الجزيرة. ومع عودة مكاريوس إلى قبرص واستئناف رئاسته للجزء الجنوبي من قبرص، أعلنت قيادات القبارصة الأتراك قيام جمهورية قبرص التركية تحت رئاسة رؤوف دانكتاش، الذي أعلن بنفسه في عام 1983 قيام دولة شمال قبرص التي اعترفت تركيا باستقلالها، في حين أدان مجلس الأمن الدولي هذه الخطوة، ولم تعترف أي دولة أخرى بقبرص التركية. ومنذ ذلك الحين ما زالت قبرص منقسمة بين أتراك ويونانيين في شد وجذب بين تركيا تريد دولة بقبرص الشمالية وأوروبيين يريدون قبرص موحدة، في وقت تتصاعد المخاوف يوما بعد يوم من إمكانية إعلان تركيا ضم قبرص الشمالية لأراضي تركيا رسميا، خاصة وأن الرئيس أردوغان الذي تدخل في سوريا وليبيا والعراق والصومال قال مرارا وتكرارا أن تركيا ستظهر في كل مكان وطئته أقدام العثمانيين.
لك.